السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من أوبو ضمن سلسلة الرينو 12. هتكلم عن الرينو 12 اف 4 جي، موبايل بمواصفات جيدة إلى حد ما هنعرفها إن شاء الله من خلال الفيديو، وكمان هنعرف المميزات والعيوب وفتح العلبة، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للاوبو رينو 12 اف 4 جي، والبداية مع التصميم. تعالوا كده نشوف الموبايل مصنوع من ايه. الموبايل يا اصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية بالكامل، سواء الظهر او الاطار الجانبي، وطبعا الواجهة مصنوعة من الازاز. والموبايل مضاد للصدمات ومضاد للماء والغبار بشهادة اي بي 64. وابعاد الموبايل الطول 163.1 مللي والعرض 75.8 مللي، اما سمك الموبايل 7.7 مللي والوزن 187 جرام. الحقيقه تصميم الموبايل رائع وشيك. الكاميرات بتيجي على شكل دائري في المنتصف، وحوالين الكاميرات رينج لايت مضيء باكتر من لون. بتختار اللون اللي انت عايزه، بيشتغل مع الاشعارات او المكالمات او الموسيقى زي ما تحب. طبعا الرينو 12 اف 4 جي بيدعم شريحتين اتصال مع تركيب كارت ميموري، تقدر تزود المساحه الخارجيه زي ما انت عايز، وبيدعم بصمه الاصبع موجوده على زر الباور، وبيدعم خاصيه تعرف على الوجه فيس انلوك او بصمه الوجه. وكمان الموبايل بيدعم خاصيه ان اف سي للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصيه اوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيجي بسماعات السيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج اثناء استخدام الهاتف، سواء في المكالمات او في مشاهده الفيديوهات. تجربه الصوت هتكون قويه ونقيه. والرينو 12 اف 4 جي بيدعم مميزات الذكاء الاصطناعي للتعديل على الصور او الفيديوهات من خلال معرض الصور، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو باكثر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهه كولور او اس 14، احدث واجهه من اوبو. والموبايل هينزل له تحديثات من 3 ل 4 سنوات، سواء تحديثات نظام او تحديثات امان. والوان الموبايل البرتقالي والاخضر والرمادي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في الاوبو رينو 12 اف 4 جي. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل، وبتحكم على الاداء. والبدايه مع البطاريه، واللي بتكون قويه بسعه 5000 ملي امبير مع شاحن سريع بقوه 45 واط ومنفذ الشحن تايب سي. والموبايل بيدعم الشحن العكسي، تقدر تستخدمه زي الباور بانك وتشحن بيه اي موبايل تاني. بطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل او بتستخدمه في اي استخدام انت عايزه. واللي هيساعد في اداء البطارية الكويس دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة 6 نانومتر. كل ما دقة تصنيع المعالج قلت، كل ما كان المعالج موفر في الطاقة بشكل كبير. نيجي بقى لمساحة تخزين الاوبو رينو 12 اف 4 جي. الموبايل بيجي باصدارين، الاصدار الاول رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 512 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا او بتتضاعف من خلال السوفت وير، يعني هتاخد رام 8 زائد رام 8 بالمجموع 16 جيجا رام، وهتاخد 12 زائد 12 يعني بالمجموع 24 رام. وزي ما قلت لكم الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحه الخارجيه. اما عن شاشه الاوبو رينو 12 اف 4 جي، بتيجي من نوع الاموليد، شاشه مسطحه بحجم 6.6 بوصه بجوده الفول اتش دي بلس بدقه 1080 بكسل في 2400 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعه الاستجابه للشاشه، خاصه في الالعاب الثقيله زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير او العاب الرسومات العاليه بشكل عام. وكثافه بكسلات 395 بكسل لكل بوصه، ومعدل سطوع 1200 شمعة، ده معدل السطوع الفعلي. موجود على الشاشه طبقه حمايه من نوع الاي جي سي دي تي ستار 2 علشان الموبايل يكون مضاد للصدمات. وطبعا الشاشه بتدعم الوضع الليلي ووضع حمايه العين. الشاشه بالارقام وعمليا صديقي العزيز هتقدم اداء رائع وسريع، سواء كنت بتلعب على الموبايل او بتستخدمه في اي استخدام انت عايزه. شاشه اموليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فبالتالي هتاخد اداء سريع وقوي، كمان الوانها متناسقه جدا. نيجي بقى لاداء الاوبو رينو 12 اف 4 جي. المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف، قديم ولا جديد؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا اصدقائي بيجي من شركه كوالكوم سناب دراجون 685 4 جي ثمان النواه بدقه تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقه. والمعالج الرسومي ادرينو 610، وهو نفس المعالج اللي موجود في ريلمي 12 4 جي وريلمي 13 4 جي وفي الشاومي ريدمي نوت 13 4 جي. والحقيقه المعالج ده اثبت وجوده في الفئه السعريه المتوسطه، وخير دليل على كلامي انه موجود في اكتر من موبايل في اكتر من شركه. يعني من الاخر المعالج في الالعاب زي
بابجي وكول اوف ديوتي او فري فار او العاب الرسومات العاليه بشكل عام بيقدم اداء قوي، وده بيعتمد على فكره على شاشه قويه. شاشه اموليد مع المعالج ده هتاخد اداء رائع في كل الاستخدامات، مش شرط الالعاب بس. نيجي بقى لكاميرات الاوبو رينو 12 اف 4 جي. اولا الكاميرا الاماميه واللي بتكون بدقه 32 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4، وبتدعم الاتش دي ار والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه هتقدم اداء جيد من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه والوانها متناسقه جدا. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتيجي ثلاثيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، اما الكاميرا الثانيه بدقه 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع الترا وايد بفتحه عدسه 2.2، والكاميرا الثالثه والاخيره بدقه 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو بتقرب الاشياء الصغيره او الكتابه الصغيره بفتحه عدسه 2.4. والكاميرات الخلفيه بتدعم اوضاع الاتش دي ار والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي والتصوير البطيء والالتقاط المتتابع ووضع اشاره الكف، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرات الخلفيه هتقدم اداء جيد من حيث الجوده والالوان، ولكن يعيبها انها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K ولا بتدعم المثبت البصري الالكتروني علشان الصوره ما تكونش مهزوزه اثناء التصوير. والحقيقه دايما سلسله الرينو من اوبو بتتفوق في الكاميرات بشكل عام، يعني بتاخد صوره رايقه وواضحه وبتكون الوانها متناسقه جدا. تعالوا بقى نشوف محتويات علبه الاوبو رينو 12 اف 4 جي. بيكون موجود في العلبه الموبايل وعليه سكرينه من الشركه، وموجود راس الشاحن بقود 45 واط وكابل يو اس بي تايب سي وجراب لحمايه الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شريحه الاتصال ودليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهاده الضمان. على فكره من باب التوضيح، بعض الاسواق الموبايل هينزل من غير راس شاحن في العلبه، هيكون زيه زي سامسونج، هينزل الموبايل وكابل يو اس بي ودبوس معدني فقط لا غير، مفيش ازيد من كده، وده من باب الامانه والتوضيح. نيجي بقى للعيوب والمميزات للاوبو رينو 12 اف 4 جي. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. المهم هبدا اولا بالعيوب. من عيوب الموبايل لا يدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K، والعيب الثاني لا يدعم مدخل سماعات الاذن، بتشغل سماعات الاذن عن طريق تحويلها من خلال منفذ الشحن. والعيب الثالث المعالج، رغم انه قديم وبيقدم اداء كويس ولكن ليس الافضل في فئته السعريه، كان المفترض المعالج يكون حديث عن السناب دراجون 685 زي ما بنشوف بعض الشركات المنافسه في نفس الفئه السعريه. والعيب الرابع الموبايل بيدعم خاصيه NFC في بعض الاسواق، وبعض الاسواق هتلاقي الموبايل ما فيهوش خاصيه NFC. اما العيب الخامس والاخير الكاميرات الخلفيه لا تدعم المثبت البصري الالكتروني، ودي من اهم العيوب على فكره اللي موجوده في الاوبو رينو 12 اف 4 جي. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الاوبو رينو 12 اف 4 جي بطاريه كبيره تكفي لكل الاستخدامات طوال اليوم مع شاحن سريع بقود 45 واط، وكمان الموبايل بيدعم الشحن العكسي، تقدر تستخدمه زي الباور بانك. والميزه الثانيه في الموبايل بيجي بسماعات الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج اثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات او في مشاهده الفيديوهات، يعني تجربه الصوت هتكون قويه ونقيه. والميزه الثالثه في الموبايل شاشه اموليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فبالتالي هتاخد اداء سريع وقوي خاصه في الالعاب الثقيله اللي الرسومات بتاعتها بتكون عاليه. والميزه الرابعه في الموبايل تصميم شيك مقاوم للكسر مع رينج لايت حول الكاميرات، بتختار الوان الاضاءه اللي انت عايزها. اما الميزه الخامسه في الموبايل الكاميرات بتقدم اداء جيد من حيث الجوده والالوان رغم العيوب اللي احنا قلناها، ولكن بشكل عام بتقدم اداء جيد. والميزه السادسه والاخيره بيدعم مميزات الذكاء الاصطناعي بدون تشغيل الانترنت. دي العيوب والمميزات. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر الاوبو رينو 12 اف 4 جي. هقول السعر بالمصري والسعر المتوقع في بعض البلدان العربيه لنسخه الرام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 256 جيجا بايت. السعر في مصر 10600 جنيه، الموبايل بضمان دولي وليس ضمان محلي. اما سعر الموبايل بالسعودي 999 ريال، والسعر بالاماراتي 989 درهم، وسعر الموبايل بالدينار الكويتي 81 دينار، وسعر الموبايل في قطر 1025 ريال، وسعر الموبايل بالدرهم المغربي 2897 درهم، وسعر الموبايل في الجزائر 56943 دينار. ده سعر الموبايل بالمصري والسعر المتوقع في بعض البلدان العربيه لنسخه الرام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت. حاجه مهمه جدا لازم تعرفوها يا اصدقائي الاعزاء، السعر قد يختلف بزياده او نقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق، كل دوله وليها ظروفها الاقتصاديه وسياسه تسعير. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو الفيديو عجبكم ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده
جديدة ان شاء الله. سلام.